شغموم هذا عامل الاستراحة. من كثر حبي له مسميه شغموم. مشعر براحة لين يشعر براحة. براحة وضيق لا من صار ضايق ومهموم. ومهموم وقدر اللي يقدرونه صراحة. عز الله اني فيه مانيب مليوم. مليوم واستحقر اللي عامله بالوقاحة. مدامه بضفي فلهوب مضيوم. تراه ما جانا يدور سياحة. في ديرته غابات وانهار وغيوم. جانا الحاجة والعزيمة سلاحه. وعشان لقمة عيشه يطيح ويقوم واجه صعوبات الحياة بكفاحه. يوم من غيره ذابحه كثرته النوم رفرف على قمة طموحه جناحه. ويسعى لنجاحه لو ظروف الزمن كوم. رغم معاناته يواصل نجاحه. وان قلت له معلوم بيقول معلوم معلوم. عامل وعده ضيف في الاستراحة. لهالسبب مرضى على الشيخ شغم. الله الله صح لسانك.